Salut tout le monde. Dans cette séance, je vous propose un exercice sur les graphes. Qu'est-ce qu'un graphe? Longueur d'un graphe, matrice associée à un graphe, graphe connexe, chaîne ليريان, qu'est-ce qu'un cycle lyrien, etc. الحصة هذه موجهة لكم انتم يا جماعة الباك ايكو. معناتها راهو الجراف حاجه سهله على الاخر، راهو سورس دو نوت عندك الجراف الماتريس، راهو كي يجيك في الباك بيري لازم تكتب، ما فماش ما نكتبوش، يلزمك تكتب. انا في السيونس نتاع اليوم باش نعمل لكم اكزرسيس حلو معناتها تحفون معناتها كلاسيك شوي. بون الماتريس اللي باش نخدم بيها انا اليوم هو ماتريس ماهوش اورينتي، اما فيه حكايات باهية معناتها الماتريس اسوسية un graphe, nombre de chaînes de longueur à savoir par exemple n, l'existence d'une chaîne illyrienne, qu'est-ce qu'un graphe connexe, etc. معناتها. باهي نبداو مع بعضنا نقرا لكم l'exercice. On a schématisé ci-dessous le plan d'une MJC. ايش نقصدوا به MJC؟ Maison de la jeunesse et de la culture. Par un graphe dont les sommets sont les salles et les arêtes. Et les arêtes sont les passages, portes, couloirs ou escaliers. Entre les salles, on appelle H le hall d'entrée et B le bureau du directeur. هذا الجراف نتاعنا bon هذه A هذه B هذه B C D E F H هذه H. أعود لكم A B C E, D, F, H. En fin de journée, un agent du service fait le tour de la MJC pour récupérer dans chaque salle bureau du directeur et all, etc. Bon, les objets oubliés par des enfants. Question l'eau. Précisez si ce graphe connexe en justifiant la réponse. هوني عملت لكم الديفينيسيون شنو معناتها ان جراف كونكس. تبعوني ان جراف كونكس lorsque pour chaque paire de sommets il existe au moins une chaîne reliant deux sommets. معناتها كي ناخذ n'importe quel couple de sommets، ما نعرفش مثل ناخذ بي والاف، ناخذ بي والاف. شوف فما شين هيك بي للآ ومن الآ للاف، ناخذ بي والاش فما شين بي سي دي اش. فهمتش معناتها كونكس؟ معناتها نقولوا احنا pour chaque paire de sommets il existe au moins une chaîne reliant les deux sommets. معناتها بالعربي اي دو سومي ناخذهم، اي دو سومي في الجراف نتاعك. مثال ناخذ الآ هاي سيدي والدي، فما شين بيناتهم من الآ للسي ومن السي للدي، من الآ للأو من الأو للدي، فما شين تربط بيناتهم. هذاك نسميه جراف كونكس. هنا قال لي بريسيزي اون جيستيفيون. هنا كيفاش نجاوبو يا جماعه؟ سهله على الاخر. نقول انه pour tout couple de points il existe toujours au moins une chaîne reliant ces deux sommets. C'est grave et donc connexe. ما فيها حتى شيء. نبدا الكوريكسيون. Petit 1. Pour tout couple de points, pour tout couple de points, il existe pour tout couple de points il existe toujours il existe toujours
au moins il existe toujours au moins une chaîne reliant une chaîne ces deux sommets. Ces deux sommets. Ce graphe est connexe. Alors ce graphe est connexe. هذا شنو معناتها جراف كونكس يا جماعة. Pour tout couple de points, il existe toujours au moins une chaîne. معناتها أي couple ناخذو مكا الجراف نتاعي فما شين تربط بيناتهم. أحد جيست المشكل في الريدكسيون أنا عطيتكم إكزامبل. فاش pour tout couple il existe toujours au moins une chaîne reliant ces deux sommets. Bon, ce graphe est connexe. دونك نكادروه الإجابة نتاعنا. بالله باش ندلل عليكم حاولوا الشين مازلت عملت بريسك عندي جمعة ما شاء الله عندي بريسك جمعة عملت زون 160 166 أبوني. عاونوني باش تكبر الشين راني أنا في الشين نتاعي بون كنتلاحظوا وشوفوا خدمتي الأكثرية نخدم دي زيكزارسيس الأكثرية نخدم دي زيكزارسيس ومن ليكزارسيس نرجع بيك للكور فهمت معناتها عصفورين بحاجة إني نفيدك نصلح لك اكزارسيس وباراليل من الاكزارسيس نعمل لك رابيل. هذاك البرانسيب معناتها نخدم بيه وإن شاء الله الميثود تعجبكم. والحاجة الكبيرة راني نصلح في اكزارسيسات باهي يجوا في الباك معناتها. شوفوا الإكزامبل هذا برا شوفوا الباكيت وتلقاو معناتها جراف حتى أسهل من هكا. إن شاء الله المرة الجاية نعمل جراف أورينتي وكل إيتا ستابل إتسيتيرا. نرجعوا للكستيون الثاني. Détermine en justifiant si l'agent du service peut passer par toutes les salles en utilisant une fois. En utilisant une fois une seule. Vous êtes out. Une fois une seule. En utilisant une fois une seule chaque passage. معناتها الباساج نتعدى عليه مرة كهو. هنا في مخك راك باش تفركس كتجيك حكايتي هكا كنتعدى مرة كهو. راهي شين إليريان معناتها حكايات سهلة ما فيهاش صعوبية. بون هنا باش نمشي لعملي أولير كنتعرفوها ان جرون تيوريم تيوريم دولير راهو عالم مش نمشو كيما نقولو ندقو عليه الباب ونقراو التيوريم نتاعو. هاي سيدي شنو يقولنا هنا عملي أولير. تابعون إن شاء الله الكتابة تكون واضحة ما راني باش نقراها لكم. هيك un graphe connexe admet une chaîne eulérienne entre les sommets, par exemple A et B, si seulement si A et B sont les seuls sommets de degré impair. Euler شنو يقولني؟ يقولني يبدأ عندك جراف عنده كان دي سومي دو degré impair أعرف راهو جراف نتاعك عنده chaîne eulérienne. كان من كل degré pair راهو cycle eulérien. هيك un graphe connexe admet un cycle eulérien si seulement si tous les sommets sont de degré pair. واضح؟ نرجع شنو معناتها chaîne eulérienne؟ هي chaîne composée de toutes les arêtes de graphe prises une seule fois. كما قلت prises une seule fois. cycle شنو هي؟ chaîne eulérienne dont les extrémités coïncident. نخرج من A نرجع لل A معناتها مثال. باهي هنا واضحة هيك قال لي l'agent du service peut passer pour toutes les salles en utilisant une fois une seule chaque passage. Le fait de passer par tous les sommets de ce graphe en utilisant un et une seule fois chaque passage, c'est consiste à trouver une chaîne eulérienne dans ce graphe.
ونقول انه ce graphe possède exactement des sommets des degrés impairs ونلوج عليهم. دونك دابخي والجراف نتاعي كونكس دابري التيوريم دو لير possède une chaîne eulérienne. عملية سهلة جدا. أول حاجة نعمل لك التابلو هذاك نتاع السومي والديجري نتاعهم باز باش نلقى زوز. جو سوي سير اني باش نلقى زوز ديجري امبير ونشوفهم مع بعضنا زوز هذوما. دونك قبل ما نتعدى باش نعملها حتى هوني كان تلاحظوا هذه البي الديجري نتاعها دو هيك من بي للأ كعبة. فهمتوا الديجري معناتها النومبر ذرات ريليون بي وزوت سومي مع تربطها مع السومي الآخرين. من بي للأ كعبة من بي للسي عندي من بي للأ ومن بي للسي. الديجري نتاع البي 2 الديجري نتاع الأ 3 4 كانت تلاحظوا الأ يخرجوا منها 4 السي 4 الأو 4 الإف زوز وبون وعندي لهنا الدي 3 الإف 3 والدي 3 سامحوني والآش زوز. شوف الآش زوز الأ 4. باهي كان نعمل لكم تابلو خير باش نكتبو خدمة نظيفة. كيل كيستيون هذا بيتي 2 خاطر جاوبنا هكا باش نبينو كونكس. نعملو التابلو نتاعنا. بون عندي 6 سومي. كعبة 2 3 4 5 1 2 3 4 5 هذه 6. بون هنا نحط اس معناتها السومي نتاعنا وهنا نحط الديجري. بون A B C D E H. بون الديجري نتاع الأ قلنا 4 الديجري نتاع البي زوز السي كيف الأ 4. نرجع الدي 3 الأو 4 الآش زوز أ بي سي دي. نسيت الإف نرجع نشوف بالله نسيت يعطيني الصحة كيفاش أتذكر تسالي صعبة. قلنا 4 والبي 2 وسي 4. أرجع من بعد شفتو تلقاوني صحيح. الإف 1 2 3 وين البي زوز الأ 4 السي 4 الأو 4 الإف 3 والدي 3. لحظة ما كنتش تشوفوا نعاود لكم. الأ 4 الديجري نتاعها البي 2 السي 4 الأو الديجري نتاعها 4 الإف الديجري نتاعها 3 والدي الديجري نتاعها 3 والآش الديجري نتاعها زوز. الإف 3 مزات الإف. شنو تلاحظوا هنا؟ on a exactement deux sommets de degré impair donc admis une chaîne eulérienne. نرجع نقول كيف ما قلت لكم بكري بالله الجملة هذه معناتها عادي نقول له مثال باش نبقى نكتب هي نورمالمون نكتبها الجملة كان تحبش تشد ورقة وسيل وكتب دي بريفيرونس معناتها باش تكون ريداكسيون حلوة. تقول لي في دو باسي par tous les sommets de ce graphe et en utilisant un et une seule fois chaque passage consiste à trouver une chaîne eulérienne dans ce graphe. معناتها باش تعاود الكستيون تسألك باش تعاود جيست باش تعاود جيست تكتبها ومن بعد تقول ce graphe admet ou bien possède exactement des sommets de degré impair. Ce graphe est connexe d'après le théorème de Euler
نبداو نخدمو على واحد. فهمتك الجملة هذيك تعاود تكتبها le fait de passer partout le sommet de ce graphe en utilisant une seule fois chaque passage consiste à trouver une chaîne eulérienne dans ce graphe. باهي لخاطر هو سألني قال لي déterminer en justifiant si l'agent du service peut passer partout les salles en utilisant une fois une seule chaque passage. باهي نكتب الجملة هذيك قلتها لكم le fait de passer par tous les sommets de graphe en utilisant une seule fois chaque passage consiste à trouver une chaîne eulérienne de ce graphe. باش نكتب tout ce qui est important باش نكتب ce graphe connexe possède exactement deux sommets. كان نجيب كل بير يولي سيكل possède exactement deux sommets de degré impair deux sommets de degré impair اللي هما ذوما اللي باش ندورهم اف والدي اللي هما اف et D. D'après les théorèmes de l'air نكتبها هذه d'après les théorèmes de l'air ce graphe admet une chaîne eulérienne. eulérienne وهاك ينجم يتعدى مرة واحدة من كل باساج. وهكا معناتها نجم نقول انو لاجون بتاعنا peut passer par toutes les salles en utilisant une fois une seule chaque passage. فهمت؟ بعد تكتب تنجم تقول alors l'agent du service peut passer par toutes les salles en utilisant une fois une seule chaque passage. question اللي بعد ينجم يطلب منك يقول لك اكزامبل ينجم يطلب منك اكزامبل يقول لك اعطيني ترى شين اوليريان اعطيني اكزامبل لشين اوليريان انا حضرت لكم اكزامبل فهمتوني معناتها جيست باش نعطيكم الفكره ريت الشين الاكزامبل كي باش نعطيه لكم انا الاكزامبل نتاعنا شنيا الديجري نتاعهم امبير الاف والدي ريت مادام الديجري ريت معناتها الاكستريميتي نتاعو باش يكونوا هما زوز من الاف حتى يكشد انا حطيته في الاف معناتها يخرج من الاف يرجع للدي. انا بعد الاف حطيت او بعد الاو حطيت سي بعد السي بي بعد البي ا بعد الA اف يلزم مرة واحدة فهمتوا من الاف للاو للسي مرة واحدة من غير ما يرجع مرتين على نفس الباساج البي للA من الA للاف من الاف للاش ومن بعد من الاش للدي ومن الدي للاو ومن الA للسي
هذه هي السي، ومن السي للدي كان ترجع توتال ريتو الاكستريميتي هما، ردوا بالك الاكستريميتي هما هذوما الديجري نتاعهم امبير اللي هي الاف والدي. هاك اف كنت نجم نخرج من الدي ونرجع لاف، فهمتوني ولا؟ هذا اكزامبل، خاطر نجم نقول لك دوني ان اكزامبل، دون ان اكزامبل، انا عطيتكم انا اكزامبل وانتم تشوفوا اكزامبل اخر، المهم يخرج من الاف يرجع للدي ويتعدى مره واحده على كل باساج. نرجع نشوف باللي الكستيون الاخر شنو. Troisièmement, on range le sommet par ordre alphabétique. On range نظمنا السومي نتاعنا par ordre alphabétique. Donner la matrice d'adjacence معناتها الماتريس اسوسي أس جراف الجراف نتاعنا. بعد عطاني ال n puissance 4. هنا كيش نفسر لكم عينك مغمضة مادام عطاك n puissance 5 n puissance 4 تعرف راهو باش يسألك يقول لك النومبر دي شيمان دي لونغور 4 مثال d'origine B ولا النومبر دي شيمان دي لونغور 4 ريليون بي اف ولا ريليون ا دي ولا فهمت. هذيك بيسونس 4 هي معناتها تعطيك النومبر دي شيمان دي لونغور حاجة، فهمتوني ولا؟ باهي اون ديدوير عطاني البيسونس ان بيسونس 4 قال لي اون ديدوير لو نومبر دو شيمان دي لونغور 4 كيما توقعت كان ينجم يقول لي اتونسيون ركزوا معايا هنا، كان ينجم يقول لي اون ديدوير لو نومبر دو شيمان دي لونغور 4 دوريجين بي. دونك من بعد نفسر ما تعدى الساعة خرج الماتريس اسوسي للجراف نتاعو باش نسميه باش نسميه ام بالطبيعة خاطر ام هو عمل ام بيسونس 4 دونك نسميه ام. كيفاش نخرجوه الماتريس؟ عملية سهلة جدا. نجي لهنا بون هذه ما تعملوهاش في الامتحان، في البريون بي سي دي او اف هاش. نجيوني نعمل هكا ا بي سي دي او اف هاش. باهي شنو الماتريس نتاعي؟ بون من الأ للأ زيرو، من الأ للبي أن، من الأ للسي أن، من الأ للدي زيرو، من الأ للأو أنا خدمها أن، من الأ للإف أن، ومن الأ للأش زيرو. تو تشوف الأ مربوط بهم الكل كان الأش والدي، هاني باش نرجع بيكم باش نفسرلك الخدمة. شوف أنا عملت أ بي سي دي او اف اش هوريزونتال وعملت فيرتيكالمون أ بي سي دي او اف اش فيرتيكالمون، معناتها بنشوف من الأ للأ، من ديما من الأ للأ في الماتريس نون أورينتي، في الأورينتي تنجم تكون أ. من الأ للأ زيرو، من البي للبي زيرو، من السي للسي زيرو. بون كنشوفو لهنا باش نفسرلكم الأ وبعد نفس الخدمة مع الآخرين. من الأ للبي فما أريت وحدة دونك أن، من الأ للسي أريت وحدة أن، من الأ للأو أريت وحدة أن، من الأ للإف أريت وحدة أن، من الأ للدي ما فماش حطيت زيرو. تتذكروا قلت لكم في الدي والأش زيرو، من الأ للأش ما فماش، اسكو فما أريت ديريكت تربط؟ رد بالك فما اللي يشوف هذه، لا الأ للأو هذه، أما من الأ للإف من الأ للدي نورمالمون مثل يعمل قوس هكا للدي هكا تولي من الأ للدي نحط أما ما فماش من الأ للدي دونك حطيت زيرو. فهمتني ولا؟ وقتاش نحط كي يبدا فما أريت بيناتهم. سامحوني الإكزرسيس ضاع.
ما فما حتى مشكل. نعاود ندخلو. هاو الإكزرسيس متاعنا. كبروا فيه جست شوية، ديزولي. بون فهمتوني ولا؟ معناتها باش نعمل الماتريس اسوسي اس جراف نعمل فيرتيكالمون كيف عملت بكري. كون نرجع بك ا بي سي دي او اف اش، ونعمل فيرتيكالمون ا بي سي دي او اف اش، نشوف من ال لا زيرو، من ال لبي فما اريت واحد نحط ا، من ال سي فما اريت واحد نحط ا، من ال لدي ما فما حتى اريت نحط زيرو، من ال ل اريت واحد نحط ا، من ال لاف اريت واحد نحط ا. مش بون. ومن للدي ما فماش اريت دونك نحط نحط زيرو. معناتها فهمتوا كيفاش؟ مادام الأ بي فما اريت بيناتهم نحط ا، مادام الأ و سي بيناتهم اريت نحط ا. ونفس الكلمة باش نخدمها مع لي زوت. من بعد مثال باش تعدل للبي، من البي للأ ا، من البي للبي زيرو، من البي للسي ا. تو نلقاو من بعد من البي للأ باش نحط زيرو، ومن البي للدي باش نحط زيرو، ومن البي للأف باش نحط زيرو، خاطر فماش اريت كي تربط بيناتهم. كيريلي بي اي اف. بون نرجع نعطيكم الماتريس بعجالة باش تأكدوا. بون بالنسبة للبي كيما قلت لكم بي هوني زيرو، لا، من البي للأ هوني أ زيرو أ زيرو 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 زيرو. تو نتعدى للسي، من السي للأ أ، من السي للبي أ، من السي للسي زيرو، من السي للدي أ أ زوتر زيرو. بالنسبة للدي زيرو زيرو أن زيرو أن زيرو أن. بالنسبة للأو أن زيرو أن أن زيرو أن زيرو. بالنسبة للإف أن زيرو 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 أن زيرو أن. بالنسبة لهذه زيرو أن زيرو زيرو أن زيرو أن، وليزاتر الكل زيرو العشرة. هاكا نكون كملت الماتريس نتاعي. هذوما فهم جيت باش من الأ للأ، من الأ للبي، من الأ للسي. فهمتوا لازم كيفاش عملتوا؟ أنا كنت للأسف. من بعد شنو يسألنا عاد؟ قالنا لي نومبر دي شيمان دي لونغور 4 يربطوا بين الأ. ما نسيتو الكستيون، نرجع. هاكا نكون جاوبت على الكستيون نتاع بكري. دون لا ماتريس داجاسونس اي راني عملتو.
on déduire le nombre de chemins de longueur 4 entre le sommet B et H. ركزوا معايا كي يقول لي nombre de chemins de longueur 4 اعرف راك باش تعمل puissance 4 منين شنو هي الاكستريميتي من البي للاش من البي بالبي الاكستريميتي نمشي للكولون نتاع لللينيا نتاع البي اللي هي الثانيه هي فيها الثانيه هذه ريتو الثانيه خاطر ماني عملت ا بي ردوا بالكم من البي كان جيت من الاش للبي ولي نحسب ا بي سي دي او اف اش هيك نجي للاش اما لا من البي للاش نجي للثانيه الاش هي اخر واحده من البي للاش هي الكولون نتاع الليني نتاع البي وبعد نمشي للكولون نتاع الاش هيك عباره الليني نتاع البي والكولون بتاع الاش بيجي سي 6 فهمتوا ولا معناتها 6 النومبر du chemin de longueur 4 entre B et H. عبارة جيت متاع البي اللي هي وربطتها بالكولون متاع الاش وين يتقاطعوا في السيس هذه راهي سيسة سيس هذه فهمتوني ولا هذيك الستة المهم لا علي فهمتوا كيفاش هذه متاع البي وهذه متاع الاش هذه متاع الاش ردوا بالكم كان قال لي لهنا شوف كان قلب لي لهنا قال لي من الاش نسمي اش اي بي ديجا كيف هايك كان تلاحظوا هنا من اش للبي كيف نجي للاش نلقى سيس ديجا سيس ما فيها شيء عملية بسيطة جدا نمشي لللينيا نتاع البي ونشوف الكولون نتاع الاش انا كيف ما وريتكم دونك يجينا في السيس باهي نجاوبكم تو على السؤال جيست نكتب مثال الكوفيسيون تاع الماتريس M4 سيتي على دوزيام لينية et la septième colonne A pour valeur 6 معناتها عملية سهلة جدا ما فيها حتى شيء ولا نقول لي نومبر سيتي à l'intersection de la deuxième ligne اللي هي ligne B et la huitième et la septième colonne سامحوني et la septième colonne de la matrice 1 puissance 4 indique le nombre de chaînes de longueur 4 reliant B le sommet B au sommet H كيف هنا نجي نكتب le coefficient de la matrice coefficient de la matrice M puissance 4 situé à la deuxième ligne اللي هي متاع B ligne B entre parenthèses
جيت شدتها باش نفسر لكم. ب هي لا ساتيام، الكوفيسيون معناتها الموجود في الدوزيام ليني والسيتيام كولون. لا ساتيام كولون اللي هي كولون اش عنده A pour valeur 6 معناتها النومبر دي chemin دي longueur 4 هما 6. دونك فما 6 chaînes il existe alors 6 chaînes de longueur 4. ميرسي ا توس، ميرسي ا توت. ان شاء الله تكونوا فهمتوا السنس بتاع اليوم، البارتي الاولى بتاع الجراف. ان شاء الله كان لقيت معناتها تفاعلات من التلامذة هما قالوا خممت باش نعمل فيديو الباكيكو، ولا نكتبش عليكم زملائي وحتى الكوليج نتاعي قالوا لي راهو الباكيكو كعبتين وكعب. انا باش نبرهنلهم، باش نبرهن بالفيديو هذا كي نلقى برشا جامات وبرشا ناس تبعته معناتها سي لا بروف انه بالرسمي جماعة ليكو زاد انتريسي والناس تحب تقرا، وراو ليكو زاد يحب خدمة وبرشا يقولوا راني قريت انا 2015 2015 قريت جماعة باكيكو. والله فيهم ناس يحبوا يقراو وذكيين وما شاء الله ما شاء الله عليهم. وراي هذه غلط يقول لك راهو الباك جماعة اللي يحب يرتاح يتوجه كولا يا خويا، يقول له يكون فيه تاريخ وجغرافيا تحفظ عام كامل تاريخ وجغرافيا، يقول له فيه ليكونومي فيه جيستيون فيه برشا حكايات. ليكزارسيس هذا طيار على الاخر باش يفيدكم متأكد، باش نطلب منكم جيست طلب صغير حتى باش ندلل عليكم. بالله الشان نتاعي حاولوا انكم توريوها لاصحابكم وعملوا ابوني. الى اللقاء في حصة اخرى. كان مفهمتوش حاجة قولولي، خلوا كومنتير البارتي مفهمتوهاش.